सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, आमद मुस्तफा। بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كل بريك حجة ابن الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائهم في هذه الساعة وفي كل الساعات وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك ترعى وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل بليك الكرام بحق زهراء وبعلها وبنيها. صلوات. तमाम से तमास है कि सलावत पर मोहम्मद और मोहम्मद. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. नारे तकबीर,